اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد صل على محمد شفيقنا محمد وأشفقنا محمد رفيقنا محمد وعرفقنا محمد رقيقنا محمد وعرككنا محمد صل على محمد صل على أنور أنصر أجدر أظهر أكبرنا محمد أعلانا محمد وأولانا محمد وأجلانا وأجلانا وأزهانا وأتقانا وآمرنا محمد صل